الشباب، السلام عليكم ورحمة الله. الوغ نكوريجيو دوك لي زيكزارسيس اللي كنا صايبنا داك المرات. كنت صيفط لكم دونك لا كوريكسيون ديالهم الى سويفونت. دونك كان عندنا هاد ليكزارسيس هذا. الوغ هاد ليكزارسيس هذا دونك هنا عطاونا شنو بغاو بالنسبة لاتونسيون في سي او. راه قالك بغينا لاتونسيون في سي او كتساوي 0.4 مناش من في سي سي، تقريبا واحد 4.8 فولت. وقال لك حسب لنا ار او ار 1 ار 2 pour obtenir هاد لي فالور. دونك لا سوليسيون دونك انا قديتها هنايا. دونك لو شوماج الشيما هو جو لي غاردي ايسي باش يبان لينا الشيما باش ناناليزيو. دونك نحسبو ار او. دونك نبداو ب ار او. اوكي، وهنا في هاد المعطيات عطاونا اي بي كبر من ان تساوي 10 اي بي. دونك حنا نديرو مثلا اي بي كتساوي 10 فوا اي بي، داكوغ نخدمو بها. دونك هادي غادي نحتاجوها هنا باغ لا سويت. الوغ بور لو مومون دونك نحسبو دابا ار او. دونك باش نحسبو ار او نحسبو بعدا هاد نخدمو هاد لا مايل اللي عندنا هنايا في سي سي. شنو كتساوي؟ كتساوي في ار سي بلس في سي او بلس في او ام مليمتر لا ماس. دونك هادي هي لا غولاسيون ديال لا لوا دي مايل. دونك نحسبو في ار سي. في ار سي شنو كتساوي؟ كتساوي لنا في سي سي موان في سي او موان في او ام. دونك هادشي دينا من الجهه الاخرى. دونك ابليكاسيون نيميريك. دونك هنايا في سي او حنايا عطاونا كتساوي 0.4 في سي سي هي هادي. دونك عوضناها هنايا. في او ام عطاونا كتساوي 0.2 في سي سي ها هي عوضناها هنايا. دونك بقات عندنا هنا في سي سي وهنا في سي سي وهنا في سي سي. دونك هاد الطريقه سهله شويه. دونك نعملو في سي سي وغتولي عندنا 1 ناقص 0.4 ناقص 0.2 هي 12 مضروبه فاش في 0.4. دونك في ار سي كتساوي 4.8. دونك عندنا في ار سي اوكي حسبناها ها هي، و ار سي ها هي عطاوها لنا. دونك نلقاو اي سي. اوكي دونك اي سي هي هادي. دونك الا لقينا اي سي اوكي دونك نلقاو اي بي. دونك اي سي يمكن لينا من موراها نلقاو اي بي. دونك اي بي شنو كتساوي؟ كتساوي اي سي على 60. داكوغ ماشي 60 فوا بيتا، غير هنا نسيت الاقواس، يعني هاد 60 راه هي البيتا. اوكي دونك هنا مقسومه على 60 هي البيتا. اوكي دونك هنا هادي المهم كان خصني نديرها الاقواس. دونك جو لي اوبليي سي با غراف. دونك اي بي كتساوي اي سي مقسومه على 60. دونك عطاتنا اي بي كتساوي 17.02 ميكرو امبير. ركزوا على لي زونيت شباب، ردوا البال مع هاد الوحدات. الوغ اي او كتساوي لنا شحال؟ كتساوي اي سي زائد اي بي. دونك نديرو هاد ليكواسيون هادي. دونك اي او كتساوي لنا 1.037 ملي امبير. الوغ لاحظوا مزيان. دونك عندنا اي او حسبناها يلاه دابا. اوكي هي هادي. عندنا في او ام اللي هي هادي. دونك نلقاو بلا لوا دوم نلقاو ار او. دونك ار او شنو كتساوي؟ كتساوي في او ام مقسوم على اي او ابليكاسيون نيميريك. اوكي دونك هنا عطاتنا ار او كتساوي شحال؟ 2.3 كيلو اوم. دونك هادي بالنسبه للار او. دونك نحسبو دابا ار 1. احنا قلنا اون سيبوز بانه اي بي كتساوي 10 فوا اي بي. دونك اي بي كتساوي 17.2. داكوغ دونك شدينا اي بي وضربناها ب 10 هي 170.2 ميكرو امبير. دونك نديرو دابا لا لوا دي مايل هنايا. داكوغ نتبعو هاد لا مايل هادي، هاد لو شوما هذا. اوكي كيسكو سا دونك في سي سي كتساوي في ار 1 هيك زائد في بي او هي هادي زائد في او ام. دونك حنا رجعنا لا ماس في او ام. اوكي دونك في ار 1 شنو كتساوي؟ كتساوي في سي سي ناقص في بي او ناقص في او ام. دونك هي 12 ناقص 0.6 ناقص 2.4. اوكي دونك في ار 1 هي 9. داكوغ الوغ عندنا في ار 1 اوكي وعندنا اي بي لو كورون دو بولاريزاسيون اي بي اللي هو هذا. اوكي دونك نديرو لا لوا دوم ونلقاو ار 1. ار 1 شنو كتساوي؟ كتساوي في ار 1 على اي بي. اي بي هو ديجا حسبنا هنايا. دونك كتساوي 9 على 170.2 في 10 أس ناقص 6 لان هادي راه بميكرو. دونك عطاتنا ار 1 كتساوي 53 كيلو. بقات لنا ار 2.
دونك نفس الطريقه. دونك نكومونسيو، دونك نديرو لا لوا دي مايل هنايا في هاد لا مايل هادي سا مارش. الوغ في ار 2 شنو كتساوي؟ كتساوي في بي او بلس في ار او. اوكي دونك نعوضو، كتساوي لنا في ار 2 كتساوي لنا 3 فولت، و في ار 2 شنو كتساوي؟ كتساوي لنا اي 2 هاد الكورو اللي دايز هنايا مضروبه فاش في ار 2 سا مارش. و اي 2 شنو كيساوي؟ لاحظوا مزيان هانتوما اي بي فاش غادي يوصل لهاد لو بوين غادي تفرق، غادي يمشي هنا واحد الاي بي وهنا غادي تمشي اي 2 داكوغ. دونك الا خدينا هنا 10 اي بي، اي بي قلنا كتساوي 10 اي بي، دونك شحال غادي يدوز هنايا؟ واحد اي بي، وشحال غادي يبقى هنا؟ 9 اي بي. دونك هادشي اللي كاين. دونك اي 2 كتساوي لنا شحال؟ 9 فوا اي بي كتساوي 153.18 ميكرو امبير. دونك ابليكاسيون نيميريك ار 2 كتساوي 3 على مقسوم على 153.18 في 10 أس ناقص 6 لان هذه قلنا بالميكرو. دونك ار 2 كتساوي لنا 19.6 كيلو. اوكي فوالا. دونك هذه هي لا كوريكسيون بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. الوغ ليكزيرسيس الاخر اللي كان عندكم هو هذا. دونك هنايا كان تقريبا بحال داك ليكزيرسيس اللي قبل منه، غير هو زدنا هنا واحد لا ريزيستونس ار. اوكي هذه مهم، هاد لا ريزيستونس هذه غادي نشوفوها في لا كونكلوزيون. الوغ لا سوليسيون هي هذه. الوغ بالنسبه لي كالكول، دونك هنا طلبوا منا نحسبوا اي او، اي سي، في او، في سي، في سي او اي في بي. اوكي دونك لا سوليسيون هي هذه. سي تري سامبل، ما فيهاش زعما بزاف ديال التعقيدات. دونك كتزاد لنا غير ديك ار او، دونك هنا غادي نزيدو في ار او. دونك في سي سي كتساوي لنا في ار او بلس في بي او بلس في ار بي. داكوغ دونك هنا شنو درنا هاد لا مايل. اوكي دونك في سي سي شنو كتساوي؟ كتساوي لنا في ار بي بلس في بي او بلس في ار او. اوكي دونك من بعد نعوضو زعما هادي كالكول سامبل. هنا في هاد الحاله اي بي غادي نعوضوها باي او مقسوم على بيتا زائد واحد. هادي راه عندكم هاد لا غولاسيون. دونك اي او هي نعزلوها هنايا تولي عندنا في سي سي ناقص في بي او نقسمو على هادشي كله اللي عندنا هنايا، لان هنا غادي نعملو بالاي او. لاحظوا مزيان ما بين هاد الزوج كتولي عندك ار او بلس ار بي مقسوم على بيتا زائد واحد، وهنا الاقواس عليهم كاملين. اي او ابليكاسيون نيميريك كتعطينا 628 ميكرو امبير. دونك اي سي شنو هي؟ دونك اي سي هي اي او اوكي مضروبه في بيتا مقسومه على بيتا زائد واحد. اوكي الوغ هادي غادي تعطينا اي سي كتساوي 6.21. اوكي دونك هادي سي هاد لا غولاسيون راه ساهله. دونك حاولوا تجبدوها غير بوحدكم. دونك راه عندكم اي سي كتساوي بيتا اي بي، و اي او كتساوي اي سي زائد اي بي. دونك عوضوا باش غادي تلقاو اي او بدلاله اش؟ اي سي. اوكي على هاد الشكل هذا. الوغ دونك لقينا اي او. اوكي دونك نحسبوا في او هي 628 ملي فولت. في سي لا طونسيون اللي كاينه من الكوليكتور لاش لا ماس هي هادي. اوكي دونك في سي او شنو هي؟ هي في سي ناقص في او، بحال كما كنحسبوا مثلا في ا بي هي في ا ناقص في بي. اوكي دونك هاي عندنا في سي وعندنا في او. دونك نلقاو في سي او اللي هي 8.16 في بي. اوكي في بي او شنو هي؟ هي في بي ناقص في او. دونك في بي شنو هي؟ هي في بي او زائد في او. داكوغ دونك هاد الكالكول هذا دونك في بي عطاتنا 1.33. اوكي راه تقريبا هادي راه بحال هادي. اوكي غير هنايا في او جبناها من الجهه الاخرى ولات عندنا في او زائد في بي او عطاتنا هنايا في بي. في بي هي هاد لا طونسيون. داكوغ هي هاد لا طونسيون اللي كاينه من هنا حتى لهنا. اوكي الوغ بالنسبه للسؤال الثاني هنايا قالك بيتا دابا تغيرات ب10%، ولات عندنا بيتا بريم كتساوي 110. قلنا بان البيتا كتغير الا تغيرات لا طومبيراتور. دوك هنا افتراضيا افترضنا بانه لا طومبيراتور تغيرات وتغيرات معها بيتا بواحد البورسونتاج ديال 10%. دونك غادي نوليو نحسبوا دابا اي او بريم و في او بريم ونشوفوا واش غادي يعطيونا. الوغ بنفس لي كالكول نطلقوا من هاد لا غولاسيون هادي اللي عندنا هنايا. اوكي لاحظوا مزيان. دونك اي او بريم شحال لقينا؟ 6.87. اوكي من قبل شحال كانت عندنا؟ 6.28. وهنا عندنا في او بريم شحال كتساوي؟ 6.87.
اوكي دونك هنايا شحال كانت عندنا 6.28 اولا 628 ملي فولت، وهنا 687 ملي فولت. دونك نلاحظوا شنو كنلاحظوا ان الا طلعت بيتا غادي تطلع معاها حتى اي او. اوكي وإلا طلعت اي او سي نورمال غادي تطلع حتى في او، لان هاد الار او كونستانت طلعت الاي او حتى في او غادي تطلع. داكوغ سافا اوغمونتي. بالنسبه لا طونسيون في ار بي دونك لاحظوا مزيان لان في ار بي شنو كتساوي؟ كتساوي في سي سي ناقص في او بلس في بي او. في بي او قلنا كونستانت 0.7 ولا 0.6. اوكي الا طلعت في او اوكي دونك في هاد الحاله هاد لو نومبر هذا غادي يكبر، و في سي سي ناقص هاد لو نومبر غتعطينا واحد الفي ار بي اللي هي نقصات. اوكي لان هاد المقدار هذا كبر، دونك في ار بي غادي تنقص. الوغ لاحظوا مزيان في ار بي الا نقصات هنا في هاد الحاله هادي، هاد في ار بي هاد لا طونسيون نقصات، حنا عندنا لا ريزيستونس كونستانت. في ار بي شنو كتساوي؟ كتساوي ار بي فوا اي بي. دونك في ار بي الا نقصات يعني بمعنى ان الاي بي نقص، ياك ولا لا؟ لان هاد الار بي راه كونستانت، و في ار بي اللي عندنا هنايا شنو كتساوي؟ كتساوي ار بي فوا اي بي. دونك الا في ار بي نقصات شنو المعنى ديالها؟ غادي تنقص لنا اش لو كورون اي بي هو اللي غادي يصغر. الوغ في هاد الحاله هادي الا نقصات الاي بي شنو معناتها؟ اي سي غادي تنقص و اي او غادي تنقص. اوكي في الحاله هذه بمجرد انه طلع البيتا غادي يطلع معها الاي او، ولكن في نفس الوقت تم يعني في واحد المده اللي هي صغيره غادي تنقص عاوتاني هاد الاي بي هذه. اوكي وغادي تخلي الا نقصات الاي بي غادي تنقص الاي سي وغادي ينقص الاي او ونرجعوا تقريبا لديك لا فالور الاولى. اوكي في هاد الحاله هذه كتسمى ان لا ريزيستونس دو ليميتور، هاد لا ريزيستونس اللي زدنا هنا بارابور المونتاج الاولاني داكوغ ابورت ان اليمون دو كونت رياكسيون او سيستيم، يعني كتعطيك واحد رد الفعل، كتخلي السيستم يكون عنده واحد رد الفعل لواحد التغير معين كونت رياكسيون. اوكي on augmente alors la stabilité en ajoutant هاد لا ريزيستونس، يعني هاد لا ريزيستونس فاش زدناها راه طلعنا شويه من لا ستابيليتي. المونتاج سي فري راه تغيرات لا فالور ديال لو كورون، ولكن في نفس الوقت غادي ترجع تستابيليزا. لان تغيرات لو كورون قلنا لا طونسيون غادي تطلع، اي بي غادي ينقص، الا نقصات اي بي غادي يولي عاوتاني ينقص لنا اي او اللي كاين في لا سورسي. في هذه الحاله كتعطينا واحد رد الفعل. اوكي دونك هذه هي الاهميه ديال هاد لا ريزيستونس، داكشي علاش زدناها صا مارش. الوغ دابا بقى لنا واحد ليكزارسيس اخر. فوالا دونك بغيتكم نزيدو دابا هاد ليكزارسيس هذا. اوكي دونك هاد ليكزارسيس هذا ها هو زيدوه هنا عندكم. اوكي دونك هنا فيغ لا ترانسفورماسيون دو سيركوي دو بولاريزاسيون في دو باز، يعني هنا غتخدمو بتبناء بلا ميثود بريسيز اللي كنا شفنا هذيك المرات. داكوغ وتجاوبوا على هاد لي كيسيون. établir ensuite l'expression de IE, calculer IE pour bêta et bêta prime، bêta كتساوي 100 و bêta prime كتساوي 110. conclure. alors هنا من بعد قال calculer IC VE VC VCE et VB. اوكي دونك هادو نحسبوهم مثلا بيتا كتساوي 100، هنا محددناش مي هنا غادي نحسبوهم بالبيتا الاولانيه. الوحيده اللي غادي نحسبوها ببيتا وبيتا بريم هي اي او. سا مارش. دونك هاد ليكزارسيس هذا il est très important، دونك هو عندكم حاولوا تخدموه باش ديروا واحد لابليكاسيون وتفهموا مزيان هاد لا بارتي ديال لا ميثود بريسيز اللي كنخدموا بتابنا باش نلقاو دي كالكول اكزاكت، ما نيجليجيو حتى شي حاجه. لا ميثود ابروكسيماتيف اللي كنا شفنا قبل كنيجليجيو اي بي، دونك في هاد الحاله هادي في هاد لا ميثود هادي ما كنيجليجيو والو، دونك لو كالكول غادي يكون مضبوط ويكون بريسي. فوالا دونك هادشي اللي كاين الشباب. دونك بون كوراج، الله يوفق.